علاوي حمودي، والله مليت، يعني كل ما جاي اروح المدرسة جاي الكلاب يلحقني. يعني انتم غير اخوتي الكبار تشوفوا لي حل، يعني الا اطيح من باسكل وانكسر لو يعضني بذيك الساعة ترتاحون. زين حسوني، نفس الكلاب اللي بذاك الشارع؟ اي. حسوني، غير طريقك، روح بغير طريق، وانا وعلاوي راح نتصرف، تمام؟ يلا حبيبي. اي، ماكو كلاب ماكو، خل اروح اخذ الباسكل وغير طريقي نفس ما قالوا اخوتي. علاوي مليت، والله مليت، يعني قلتوا لي غير طريقك وغيرته هم لحقني، بعد شو اسوي؟ شوفوا لي حل، مليت والله. علاوي، لازم نشوف لنا حل، بعد ما فيها مجال. يعني شو نسوي مثلا؟ صور تليفونك وبعد يعني نتصرف لازم. يعني اناشد مثلا؟ اي، لازم نناشد، نصور تليفونك. يلا يلا، خلينا نروح نجيب تليفون مالي. وننزل على صفحتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طفل يموت كل يوم. اخوتي، اتمنى من يمكم تشاركون هذا المقطع للجهات المعنية او للحكومة. نريد من يمكم تشوفون لنا حل، يعني المنطقة متروسة كلاب، لا طفل لا مرة تقدر تفوت من الطرق مالتنا. فاتمنى يمكم تتابعون هذا الموضوع، لان اليوم اخوي يتعرض لهذا الشيء او ابني، وباكر عقبه ابنك واخوك. فنتمنى من يمكم تشاركون هذا الموضوع، وان شاء الله نقضي على الكلاب السائبه، وشكرا جزيلا. فاتمنى يمكم تتابعون هذا الموضوع، لان اليوم اخوي يتعرض لهذا الشيء او ابني، وباكر عقبه ابنك واخوك. فنتمنى من يمكم تشاركون هذا الموضوع، وان شاء الله نقضي على الكلاب السائبه، وشكرا جزيلا. حسين، وهذا الناس على الكلاب والله تعبان. يا حمود، يعني شو نسوي؟ والله ما اعرف. علاوي، بعد تعاليق كلها سلبية على الفيديو مالتنا. يعني شو نسوي لهم؟ العالم جهله، عافوا الموضوع كله مال الكلاب والسائبه وكلبوا وين؟ كلبوا بطريقة كلابه ويستهزئون. باوع. يعني شو نسوي؟ هذا البطلان. اي، شو اسوي؟ والله ما ادري. لا، يسوي عدد الحكومة راح تلقى حل، راح ينحل هذا الموضوع ان شاء الله. ان شاء الله، بلكي شو نسوي؟